الميس هتطلع دلوقتي تلاقيني فرشه الفرشه دي هتقعد تتغدى معانا على طول. صلى على النبي. فيديو جديد من فيديوهات حوريه المفرهده. المدرسه جوه بتدي العيال الدرس والعيال ما فطرتش، وقلت لهم هعمل لكم اكله انتوا بتحبوها، اكله سهله وسريعه وفي 5 دقايق. شويه زيت من بتاع التومين، هنزل بقى بالثوم. بحب انا بقى اشوح مع الثوم التوابل، شويه كمون، شويه كزبره، ونشوح بقى. بعد ما تشوحي التوميه حلوه قوي كده معانا، هنزل عليهم بعصير طماطم. بسم الله. اضيف لها بقى معلقه صلصه. بسم الله. شويه بابريكا ومكعبين مرق. اسيبها لحد ما تستوي تماما، وهنجيب بقى طاسه تانية. يا نسرين هاتي لي طاسه. اتفضلي يا ماما. يا قلب ماما، كبرت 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 بقت تناولني الطاسه عقبال ما اشوفك بتغسليها. المهم هحط بقى شويه زيت حلوين كده. بقى خلاص داخلين على المدرسه، كل سنه وانتم طيبين. وهيبقى بقى من المدرسه للدرس للتمرين، مش هنبقى فاضيين خالص. فقررت بقى بما اني مفرهده وداخله كمان على ولاده، فقلت لا لازم اريح نفسي بقى. لقيت بقى واحده ست زي القمر كده، شبهي وشبهي، بتعمل بقى الحاجات البيتي القمر دي خطيره، 3/4 تسويه. بصوا لي بقى شكل البانيه والزنجر، بصوا الشكل وبصوا الحلاوه. تخيلوا ان ده كده يعني 3/4 تسويه. هنديله مجرد بس تحميره بسيطه كده في الزيت ويكون جاهز معاكي في دقايق. لا وكمان مش بعتاه مجمد، ده بعتهولي ما شاء الله فريش، يعني مش بعتاه متلج ولا اي حاجه خالص. حاجه هتجيلك كده طازه وخطيره، تحطيها بقى في الفريزر تقعد عندك شهر واثنين وثلاثه، تسحبي منها وفي اقل من 3 دقايق تكون جاهزه معاكي. بصوا بقى شكل الاستريبس وحلاوته وجماله ما شاء الله. الناس اللي عارفاني انا يا جماعه ما بجيبش مصنعات نهائي، مستحيل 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 اكل مصنعات بتاعت الشركات. هاكل مصنعات على طول ما باكلهاش غير من ايد اختي. ان انا اقبل واطلع لكم ريفيو زي ده او اوريكم منتجات زي دي، يبقى انا ضمنها لكم 100%. بس بتعمل كمان بانيه على التحمير. بصوا بقى البانيه بالخلطه الجباره بتاعتها، ريحتها يا جماعه رهيبه. الاوردر ده عندي من امبارح في الثلاجه، وبصوا ما شاء الله طازه وفريش وخطير. التغليفه والريحه ما اقولكيش. لما اكون واخده كورسات في الستريبس والبروست والحاجات دي ويعجبني حاجه تانية غير اللي انا بعملها، فدي حاجه بالنسبه لي كويسه قوي بما اني مفرهده ومش قادره اعمل دلوقتي. لان على فكره الستريبس ده ليه خطوات كتير جدا، هو والزنجر مش بيتعمل بسهوله زي ما انتم فاكرين، لا ليه تكنيك وليه خطوات. بسم الله بسم الله. الريحه يا جماعه خطيره، اوفر وانضف واحسن واضمن من بتاع الشركات اللي بنجيبه او اللي انتوا بتجيبوه. انا عمري ما بشتري بتاع الشركات ده ابدا. بصوا ما شاء الله، بصوا الشكل والجمال. ايه الحلاوه دي؟ هي قالت لي لما تطلعيه على مصفى، وده اثبت لي ان هي فاهمه هي بتعمل ايه كويس. نعمل بقى كام واحده ستريبس العيال بيموتوا فيه. بسم الله. تحفه والله، نفسي تشموا ريحته. بصوا بقى تقليبه يعني والله اقل من دقيقه. العيال زمانهم قاعدين في الحصه شامين الريحه وهيتجننوا. بصوا بقى الجمال والحلاوه، شايفين لونه يجنن. وبرده هنطلعه على المصفى. سمعت القرمشه؟ تقليبه بقى حلوه، وعملنا غدا سهل وسريع واحنا قاعدين مكاننا في اقل من 3 دقايق. فتحها كده من جوه. بصوا بقى شكل الفراخ من جوه فاتحه ما شاء الله وبيضه وزي البفته. بصوا ما شاء الله النساير بيضه وفاتحه ازاي. تستاهل بقك يا ست الكل. حاجه بيتي نظيفه اضمنها لكم برقبتي. صفحه البنوته دي اسمها مذاق روزالين. اتمنى كلكم تخشوا تدعموها وتشجعوها وتجربوا حاجتها لو في نص كيلو بس. بسم الله. طعمها زي طعم مطعم مشهور مصري بيعمل بروست، بس مش هقدر اقول لكم اسمه للاسف في الفيديو. لو قلت اسمه هيحبسوني. الحاجه بتجيلك نظيفه ومتغلفه بالشكل ده، تقدري تحتفظي بيها في الفريزر لمده 3 شهور او اكتر كمان. طول ما انت محافظه عليها متغلفه ومقفوله هتقعد معاكي فتره طويله. تطلع على القلي وعلى التحمير على طول. بجد تستاهل بقك. لسندوتشات بقى المدرسه، لسندوتشات النادي، للغدا بعد المدرسه، حاجه كده ما اقولكيش. تسلم ايدك يا حبيبتي، ويا رب يحسن يا رب ما بين ايديكي. وكده ده كان غدانا النهارده، غدا المفرهدين. بحبكم في الله. كانت معاكم حوريه، استنوني فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.